السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعي الكرام. مرحبا بكم في حلقة جديدة في نصيحة في أقل من دقيقة. أول شيء ما تنسوش الاشتراك في قناة الأستاذ بدر الكراوي على اليوتيوب، ما تنسوش اللايك وتفعيل الجرس. حلقة اليوم غادي نتكلموا على واحد المشكل ديال الجهاز التنفسي. بزاف ديال الناس اللي رجعت لهم بحال شكل كورونا وعندهم مشكل ديال الجهاز التنفسي وكيعانيوا منه كثير. فبالنسبه لهذا الموضوع هذا حنا عطينا وصفات كثيره على هذا المشكل، وعطينا وصفه ديال العسل بالاعشاب، واليوم نعطيكم وصفه ديال السيرو اللي كنديروا فيها ثلثين ديال عسل الاوكاليبتوس وثلث ديال خل التفاح، كنخلطوهم مزيان وكنديروا فيهم 3 القطرات من زيت الاساسي ديال كل من زيت القرفه، زيت الزنجبيل، زيت الاوكاليبتوس، زيت الزعتر. كنخلطوهم مزيان وكناخذوا ملعقه صغيره قبل الفطور وقبل الغداء وقبل العشاء، فكتعطي نتائج جيده. واللي بغى يتواصل معنا على المنتوج فهذا هو شراب الجهاز التنفسي، وهذا هو العسل بالاعشاب اللي كيصلحوا المشكل ديال الجهاز التنفسي. والسلام عليكم.